مساء الخير عليكم، مرحبا بكم معنا في école gâteau جوري. مرحبا بالناس اللي راهي حاضره معنا اليوم عبر ال live، مرحبا الناس اللي راهي حاضره معنا اليوم، تشرفنا بحضوركم. l'école راهي كامل منورة بحضوركم، راهي شعلت اضواء المدرسة باش هكذا نستقبلكم انتوما اللي راكم تشوفوا فينا وانتوما اللي راكم حاضرين معنا دائما بالجديد كيما تعودتوا علينا. ما كانش موسم نجيبوه طبعا منين؟ من الناس اللي تشتيوها وتحبوها وتتبعوها. عندنا اول commentaire راهو. إيه، روحي روحي روحي، مازال. اهلا وسهلا بناس بليده، اهلا وسهلا كان متربصين اللي راهم حاضرين معانا اليوم، اهلا وسهلا بالناس وبالضياف اللي شرفونا اليوم، نقول لهم مرحبا وسهلا بكم، تشرفنا بحضوركم، تشرفنا بانضمامكم للطاقم الجوري. الناس اللي راهي معنا اليوم عبر ال live راح تكون هديه الاول وحده، راح تقولنا شكون راهي حاضره معنا اليوم، شكون اللي راح تدخل معنا في طاقم جوري بمناسبة الدخول الموسم الجديد سبتمبر 2025. اول commentaire اللي هي راح تربح معانا شهر مجانا، اللي حتذكر شكون راح يكون معنا في موسم جديد. نستقبلوا ارائكم، تعليقاتكم، les j'aime تاعكم، les bisous تاعكم، كلش تاعكم راح نستقبلوه اليوم ابتداء من هذه اللحظة. هكا نقول لكم مرحبا وسهلا بالناس اللي حضروا اليوم مباشرة مدرسه جوري فرع البليده. اليوم رانا في مدرستنا، عندنا ضياف عزاز عليكم وعلينا، وعلى بالي بلي كامل راكم تستناو فيكم، سواء راح تكون bon راح ندي متربصه من ال live تاع الشاف ومتربصه من ال live تاع l'école. دركا هي تقول لك وين راكي، وهنايا تقول لنا شكون حاضرين معانا. كي يبداو اول متربصه اللي راح تقول لك شاف وين راكي هي اللي حتفوز، واول متربصه اللي راح تكون عندي حتقول شكون هي الشاف. ذكروا وين راكي، مازال ام يسمعوا فيا، راهم يسمعوا فيا الناس اللي تتبع فينا عبر ال live، بارطاجيونا les lives. اللي راكم معنا في ال live وراكم معنا حاضرين في ال live، est-ce que على بالكم ورانا ولا راكم تسمعوا فينا؟ والراي شاف لينا في البليده. اول commentaire حيكون أول عندك إيه. صحيح مريم راح تفوز بشهر مجل. شكون هي؟ اذكري لي اسمها. ميمي. هيا بارطاجيونا ال live. مرحبا وسهلا والف مبروك لميمي. من les commentaires تاع الشيف مازال ما قلتش وين رانا، مازال ما قلتش شكون اللي راهي معانا. الف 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 مبروك ميمي. كيفاه؟ ميمي نينا. ميمي نينا، ميمي نينا مرحبا وسهلا بك في مدرستنا، مرحبا وسهلا بك في école جوري البليده، مرحبا وسهلا بالناس اللي راهي تتبع فينا اليوم عبر ال live. كما راكم تشوفوا معانا خطا لا صحيح، ها راح من عند الشيف ال commentaire تاع الشيف راهي ça y est c'est bon ربحت معنا وحده. مازال ال commentaire تاع école جوري، راني نستنى تعليقاتكم. هيا قولوا لي شكون اللي راهي شرفتنا اليوم، شكون حتدخل معنا في طقم جوري بمناسبة افتتاح الموسم الجديد سبتمبر 2025. طلعونا les commentaires، بارطاجيونا ال live، ومرحبا وسهلا بكم. البنات شاف بزاف تحبوها، حنينه بزاف، صوتها بزاف الشباب، تخدم بزاف مليح، تحبوها بزاف. هذا التيك توك. oui. ام عثمان. ام عثمان. الشيف ليندا. يصفر وشك ولا ذكرت هاك خسرت لي الموسى. خلاص خلاص. خلاص عيد صافي انا. تربح ام عثمان ونكملوا لها. والله وراي ام عثمان تيك ليندا ولاد توك. الرمان. ليندا ولاد الرمان. وراي ام عثمان عبد الله علي ما خلاناش même pas نصبح وانا نهضروا. خلاص. اسمح لي وراهي ليندا. دخلنا من فيسبوك باش انايا ندير، هو قال لي ندير سما خصها خلاص ودخلنا تيك انا توك. ربحتكم قاعدة تدخلوا. ام عثمان مرحبا وسهلا بك، الف مبروك ليك. راهي كي كتبت لك ما كنتش راح نربح تيك توك كي ذكرتي تيا وخصت هو المفاجاة. حنا ثاني نحبوا بك ام عثمان ونحبوكم كامل، ومرحبا وسهلا بالشاف تاعنا. اهلين شاف، مرحبا بك، تشرفنا بحضورك. الله يسلمك. الشرف ليا اليوم. قلت لي كنشوف عندك ربع ساعة ولا يكتبوا مازال ما نقدرش نهضر كاع في réseau تيك توك فيسبوك كامل. نقول لهم سلام من احلى مدرسه من مدينة الورود اللي هي البليده لوريدا. يضلوا يقولوا لي يا شاف وقتاش بليده، يا شاف وقتاش بليده، يكتبوا في commentaire يعيطوا لي وحنا وقتاش تجي عندنا. قلت لهم ندير surprise بليده surprise. وين سحاوله سحاوله قدام ميداد، ناخذ ميداد سحاوله. Alors راني في بليده في مدرسه جوري، المدرسة العريقه الجميلة اللي ان شاء الله راح يكتب لي ربي وراح نكون فيها في تكوينات، يعني في الخدمة راح يكون معاها عمل مشترك ان شاء الله. هذه هي، اشكركم كامل بخير. الله يسلمك، وحنا تاني فرحنا بك ومرحبا بسهله بك لانضمامك لطاقم جوري. اكيد الناس اللي راهي تتبع فينا راهم فرحانين بزاف، surtout الناس اللي ما قدروش يلتحقوا بك وانتيا في العاصمه. عطيونا شوية les commentaires، اقراو لنا شوية واش راهم يقولوا لنا البنات. البنات بما انه رانا فتحنا لكم live، مبروك واش اسمها اللي ربحت معانا؟ ميمي. ميمي la capture، ميمي ميمي وراكي رحتي ميمي هنا، ميمي هنا راكي ربحتي معنا عبد، قولي لها واش ربحت. ربحت شهر مجانا في دورة شيف ليندا، ألف مبروك. يعني رانا استفتحنا بيك، وهكذا كما نقول لك ديما دار جوري هي الدار الكبيرة اللي تجمع بين كامل les chefs اللي نحبوهم كاع في الجزائر، وكيما المتربصين تاعنا ثاني اللي تبعونا ويحبونا، نحبوا ديما يشاركونا اللحظات الجميلة اللي راح تكون معنا في مدرستنا. بما انه شاف ليندا راهي معانا، هيا خليونا تعليقاتكم ومرحبا بكم وبها. هاي les commentaires تاعكم، ودوك نحكيو شوية مع شاف ليندا واش راح نديرو، واش راح تكون فيها الدورة هذه، وتحكي لنا لي. ام يرحبوا. بكم الجنة ان شاء الله. شاف، قولي لي في la formation تاعك شاف ليندا واش تعتمد، واش لازم يعني في les formations؟ اكيد انا واش نعتمد، اولا ال formation تاعي الحضوريه، parce que كاين اللي يقول لك en ligne، محال نقدر ندير en ligne، ماشي بوحدي ولا parce que ما نقدرش، مستحيل حنقدر ندير لكم فيديو، ندير لكم مونتاج. والورشات تاعي تعتمد على الخدمه، العمل، على المرح، على شوفوا عندنا comme une famille. سواء شوفوا les masterclass تاع 3 ايام ولا la formation تاع نهار ولا تاع شهر ولا تاع 3 شهور. يعني نفس واش تحسي كي تجي تقراي عندي يومين ولا راح تحسي في 3 شهور ولا. هذه هاي واش نولي انا، يعني الحاجة اللي نعتمد عليها باش عندي علاقة اخويه مع الناس اللي يجوني. وعندي ثاني حاجة اللي نعتمدها في خدمتي، يعني في الخدمة تاعي، اللي هي الوصفات التقليديه. التقليديه، لا عندي لا ندخل تريمولين ولا عندي ما على باليش واش يكون. تقليدي حر. تقليدي الحر تاع امهاتنا وجداتنا مع اللمسة عصريه. انا عندي خدمة. الله يبارك. و est-ce que المتربصين تاعك اللي سبقوا وتقراو عندك وتعلموا، est-ce que لقيتيهم بلي profondeur في ال domaine؟ bien sûr، نخدموا، bien sûr، ماشي كي رانا دايرين live وحلين ولا يخدموا. كاين يحلوا les projets، كاين اللي هما عندي هما يوجدوا les papiers تاعهم قبل ما يكونوا les formations تاعهم كامل، يكونوا حلوا. كاين اللي يحلوا في الديار، كاين اللي يحلوا في العكنور، يخيروا غير les places الشيكيه، على بالهم بلي راهم capables. Capables تقابل وتشوفي. انا كي نعطيهم حاجة ولا تقويهم ولا شوفي même ال masterclass، des fois ال masterclass يكون فيه شكوك، يقول لك بلي المدة راهي قصيره. نقول لهم شوفوا، المدة صح قصيره، بصح une fois تتعلمي عندي تخدمي حتخرجي بمزيتك، تخرجي وصفه اصليه، ما عندكش ما تزيديش تحطي في جهة واحدة اخرى، وصفه صحيحه تقليديه. ركزي برك وخدمي وروحي للدار ديري la pratique، خلاص راكي ربحتي، ما عندك ما ديري. غادي ديري une formation complète، ما تزيديش تقراي، ما تقوليش نجرب باش فلانه ولا نجرب هذه، لا، parce que les recettes تاعي كامل تقليديين، فيهم مزيج خلط من حتى خرجوا les bonnes recettes يشدوا لك حتى 20 jours ويخدموا ويتعلموا. الله يبارك فيهم، بزاف منهم منال راه بحال حانوت في حلت واحد بلاصة شيك بزاف في البيان، راه خدامه ما شاء الله عليها كاع ال formation، ماشي غير التقليدي. هنايا. واسمها؟ منال. تحية كبيرة لمنال ونقول لها يعطيك الصحة يا الفحله. عندها اسمها سويد اسمه l'ouverture، déjà رحت وانا درت لها l'ouverture، ان شاء الله عليها حلت واحد البوتيكا تهبل. ماشي غير معناها كاينه اللي تجي cuisine، كاين اللي ننسى اسمهم وما يشفاو، يبعثوا لي فطور صح ننساهم. بزاف ناس خدموا، وماشي غير الخدمه، شوفي le fait اللي تجي دير هذيك الصنعة تولي occupée، راهي occupée بالصنعه. تخطيها من. politique من هذاك الراجل من هذيك النساء من هذيك العزيزة من هذيك، لا، راهي كسبت ولا وزيدي les connaissances اللي ديرهم في la formation، بزاف امور شغل كي يتعلموا راح يستفادوا منها. الحمد لله، انا ربي سخرني. الله يبارك. ديما نقول لهم انا دعوه خير ديتها. سبحان، صح. ربي خلى الناس تحبني وانا سخرني باش ندير هاد الصنعة هذه اللي هي باش الناس تتعلم، انا نستفاد وهما يستفادوا. صح. Alors شوفوا اللي دخلوا دوكا، parce que هو بدا يطلع ال live، اللي دخلوا رانا في، قلت لكم، عند في école جوري المعروفه، normalement تعرفوها. شكون جوري؟ شكون؟ الله يسلمك. شكون جوري؟ normalement تعرفوها. يعرفوها. سعاد تاع زين وهما تاع قناة سميره. انايا شوفوا، اليوم تلاقيتها، c'est la première fois نتلاقى مع مدام سميره. بصح ديري مليح في بالك بلي انا في قناة سميرة تي في كنت نتبعك، لا صديق نتبعك وحكوا. صح. لا قبل ولا صح. انا نديرها لك هكا أخرى. حورية كنوشه راهي بنت الدار. ما نعرفهاش. الله يبارك، صح. mais les deux personnes هذوما اللي كنت نتبعهم ونشوفهم ونحبهم، parce que كانوا متخصصين في الحلويات التقليديه. c'est pour ça كنت نشوف. وحوريه كنوش ثاني راهي في طقم جوري عندنا، ça fait des années وحنايا مع بعضنا، الله يبارك عليها. هذو بنات الدار، كما يقولوا كبروا جوري، كبرنا مع بعضنا. يكتب انسان مليح يحافظ عليه. لا لا، الله يبارك عليها. حوريه، لامية، وسيله، امل الرويلي، هذو كامل نقدموا لهم اليوم تحية كبيره. واليوم نرحبوا بالشافه ليندا لانضمامها لمدرسة جوري. ان شاء الله كل عام نزيدوا اكثر واكثر، ان شاء الله ربي يخلينا لبعضنا، ان شاء الله تزيد كبار école جوري اكثر واكثر، بما انه شاف ثاني زدنا فتحنا فرع الثاني هذا العام في باتنا. ان شاء الله تزيدي تروحي تشوفي ناس باتنا، autre chose، عندهم عادات، عندهم تقاليد، كل بلاصة سبحان الله تروحي. ان شاء الله بقاو لي شوية les commentaires، واش عندكم؟ حنا واش راهم يقولوا؟ شاف صابرينا بلي صافي قالت ودي هو غير ما كنت عندكم، عندي 15 يوم ديري لنا شي. الله يبارك. غير ما كنت عندكم وزادكم، راني في بليده، بليده نريد مدرسه جوري. شيخ قالت لك وحده نحبوك، انا من برج. الله يبارك على ناس. عن طريق يعني surprise كيما درت في الناس بليده. البرج كنت رايحة le 30، le 31 ما كتبتش، لا غالب. الناس البرج فحلات شاف. الناس البرج بزاف. فحلات. يعني demandés في البرج ويحبوني، يعني ربي يحفظهم، ربي يسترهم. partagez لنا ال live تاعنا. مرحبا وسهلا بكم معنا في école جوري. تهضري نشوف مختلف الجغرافيا وديري formation تخليني نشوف كي شويه، ça dépend. شوف نشوف الباي يتعسل، نشوف الباي يقول مغرف كي يكون في الكيسات يبرد شويه، normalement المغرف تاع العسل ولا درنا اللوز نخلوه هكا كيما تاع زمان هكا. نعم. تيبازا نتوما تجو le samedi، عندنا الاقامة في le samedi. من بليده عندنا الاقامه. كاطو ورحنا حنا اليوم غنقنا masterclass اليوم، كملناها غلقناها، راهي le 28 في واد الرمان. مستغانم نجو كي نروح لوهران نفهم شي انايا راح نروح ليه الدار وقلت لهم. ايه صح والله. راني في بليده، راهي بليده مسامات، راني هنا في بليده. الا تحبوا تجوا معكم l'école جوري نتلاقاو. شوفوا شنو جدت لي l'école، شوفوا. الله يبارك. حطت لي الصينيه. مرحبا وسهلا بك. الصينيه، شوفوا واش حطوا لي، الله يبارك. الله يسلمك عبد الحق. ديالك صح، سمح لي. شوفوا شوفوا عبد الحق واش مسوي لي، يحبني، يعرفني، قلت لهم يحبني، يعرفني، يحبني. شاف تاكلي حلوه. ما ناكلش بزاف. ما ناكلش حلوتي، شوفوا ما ناكلش صراحه. ما نواسيش، ما ناكلش بزاف. الحلوة. parce que نبدل الدواء. اها. الحلوة الشابة هذيك اللي بنينه. نحب les gâteaux traditionnels ديالي. شوف les modifications اللي داروهم وهاك هكا. شوفوا يعني انا كنت ديالها. شباب حبيت الجوزه في النص، شوفوا واش وجد لي. مرحبا وسهلا بك، مرحبا وسهلا بالناس اللي جبتيهم معاك عبر ال live، راح يكونوا متربصين تاعك. قولهم ثاني راكم ضيوف عندنا في école جوري. مرحبا.